عمرك تسألتي علاش ربي كياخد منك شي حاجة كتبغيها؟ الجواب كاين في سورة الكهف. موسى عليه السلام نبي، ومشى يتعلم من عبد صالح سميتو الخضر. الخضر خرق سفينة ديال الناس مساكين. موسى ما فهمش وتقلق. من بعد الخضر قتل غلام صغير، وموسى تصدم وقال كيفاش تقتل نفس بريئة؟ من بعد بنا حيط كان غادي يطيح بلا مقابل. موسى بقى حاير، وفي الاخر الخضر شرح ليه السفينة كانت غادي يديها ملك ظالم، فخرقتها باش تبقى ليهم، والغلام كان غادي يكبر كافر ويعذب والديه، فربي خدا روحه رحمة بيهم. والحيط كان تحت منه كنز اليتامى، بنيتو باش يلقاوه منين يكبروا. شفتي ثلاثة ديال الحوايج بانوا شر، ولكن كان فيهم الخير كامل. قال تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. اللي كيضيع لك اليوم راه ربي كيحميك به من شي حاجة غدا، فاطمئن، تدبير ربي أرحم من تدبيرك.